اهلا بكم في نطاق الاستعداد لرمضان. عندي معكم حويجات غادي نتقاسمهم معكم اللي هما مهمين واللي غادي ينفعوكم بزاف في رمضان. نتمنى تبقاو معايا حتى لاخر الفيديو، ما غاديش تندموا لانكم غتستافدوا بزاف. خصنا نعرفوا في رمضان نظام الاكل تيولي نظام خاص. علاش؟ لان تنقلبوا الليل مع النهار. المعده والجسم ديالنا اللي مولفين يستقبلوا الماكله في النهار ويرتاحوا في الليل، تيوليو تيستقبلوا الماكله في الليل باش يرتاحوا في النهار. يعني هذا القليب ديال النظام ماشي سهل، سواء على المعده سواء على الجسم ديالنا، ولذلك خصنا نعاونوا المعده ديالنا والجسم ديالنا باش يسهل عليهم هذا القليب ديال الوقت بين الليل والنهار. فيديوهات لاحقه غادي نطرقوا لطريقه طبخ في رمضان اولا طريقه تحضير الاكل باش يمكننا في نفس الوقت نسهلوا علينا عمليه الهضم، وفي نفس الوقت نحاولوا ما امكن نخفضوا من السكري ومن الكوليسترول ومن الضغط اللي عندنا، ونمشيو بصحه جيده الى اخر رمضان ان شاء الله. هذا الفيديو غادي نخصصوا المكملات غذائيه طبيعيه ممكن نضيفوهم للاكل باش نحسنوا الجوده ديالو ويصبح عندنا هضم جيد، ويصبح عندنا وسيله باش نخفضوا بها السكري ونخفضوا بها الكوليسترول ونخفضوا بها الضغط. بزاف ديال الناس تيغفلوا على الصحه مادامو ما تيحسوا بوالو. علاش؟ لانهم ما تيجعلوش التحليلات الطبيه هي الوسيله الوحيده باش يعرفوا الجسم ديالهم شنو فيه. تيغفلوا عليه حتى واحد النهار لا قدر الله تطلع شي حاجه ما تكونش عندهم في الحسبان. بحال الناس اللي تيقول لك عندي غير لا طونسيون. الا عندك غير لا طونسيون خصك تعرف راه عندك معها الكوليسترول، خصك تمشي دير التحاليل لان غادي تصيب الكوليسترول ديالك طالع، لان الشرايين ديال الجسم ديالك راهم عامرين بالمواد الدسمه، وقلبك راه تيدفع بجهد باش يلاه يوصل الدم للاعضاء، والقلب ديالك تيولي تيعيا. الا قلتي عندي غير الكوليسترول طالع، هذا تيعني بان غادي يكون عندك السكري ولا راه عندك السكري. خصك تمشي دير تحاليل على السكري، لان السكري والكوليسترول مصاحبين وتيساندوا بعضيتهم، واحد تيرفع من القيمه ديال الاخر. الا تلاقاو السكري والكوليسترول تضمن لا طونسيون او الضغط العالي. علاش؟ لان الشرايين ديال الجسم تيعمروا وصافي والقلب تيولي تيستسلم. هذا ماشي تخويف، انما فقط تنبيه، لان بزاف ديال الناس ما تيديروا شي تحاليل طبيه وتيجيو لهم راهم في صحه جيده، وخاصه ملي تيكونوا غلاط، لان تيربطوا الغلوظيه بالصحه الجيده، والغلوظيه ما هي الا باش تيمكن لها ولا غطاء تيمكن لها تغطي بزاف ديال المشاكل الصحيه. الرقوقيه ماشي مشكل في حد ذاتها، بالعكس هي مزيانه. اللي هو مؤشر تيكون شويه مخيف هو الوزن مني تيدوز من واحد الوزن عالي للوزن ضعيف في واحد المده وجيزه ديال الوقت. هنا تيكون تطرح تساؤل. دابا ندوزو للخلطه ديال المكملات الغذائيه اللي خصنا نضيفوا للاكل ديالنا في رمضان. هاد الخلطه غادي نستعملوا فيها حبوب القزبره، غادي نستعملوا فيها الحلبه، غادي نستعملوا فيها القرفه، وغادي نستعملوا فيها الكايين اولا الفلفله السودانيه. هاد الخلطه غادي نستعملوا فيها نفس الكميه من حبوب الكزبره ومن حبوب الحلبه. الطريقه باش غادي نعبر بها حبوب الكزبره هي الطريقه باش غادي نعبر بها حبوب الحلبه. انا درت 3 ديال المعالق مثلا ديال الكزبره، غادي نضيف عليهم 3 ديال المعالق ديال الحلبه، نفس الكميه ديال الحلبه ونفس الكميه ديال حبوب الكزبره. غادي نضيف عود صغير ديال القرفه، ما يكونش كبير، عود صغير ديال القرفه ما يكونش كبير.
لان القرفه بحال شي كاتاليزور، هي غتساعد على الاندماج ديال الحلبه مع حبوب القزبره. بالنسبه للكايين اولا بالنسبه للكايين اولا بالنسبه للفلفله السودانيه غادي نضيف واحد شويه فقط على حساب بنادم اللي تيبغي الحار، واخا تا دار نص معلقه مثلا ولا معلقه صغيره، نص معلقه صغيره ولا معلقه صغيره، ولكن اللي ما تيقدرش على الحار يدير شي شويه، يدير غير شويه. دابا هذا الخليط عندي هذا غادي نطحنو، غادي نطحن هذا الخليط حتى يولي بودره. ما غاديش نبقى نحلف لكم، لان هذا الخليط غادي يقاد لكم صحتكم مزيان، غادي ينفعكم بزاف بزاف في رمضان، غادي ينفعكم حتى في الايام العاديه. هاد الخلطه هذه هاي دابا اي حاجه طيبتها باش ناكلها في رمضان غادي ناخذ معلقه صغيره منها بحال هكا ونضيفها للاكل ديالي، غادي نضيف معلقه بحال هكايا للاكل ديالي وناكل. هاد الخلطه هذه غادي تقاد لكم السكري، غادي تخفض لكم الكوليسترول، وإلا تخفض السكري والكوليسترول لا طونسيون تتمشي لراسها. كاينين الناس اللي غادي يخافوا من الحلبه تزيد لهم الوزن، بهذه الطريقه هذه مخلطه مع الكزبره ومع القرفه ما غاديش تزيد لهم الوزن. كاين كذلك ناس اللي غادي يخافوا من الريحه ديال الحلبه، الا خلطناها مع الكزبره وطحناها ما تتبقاش فيها ريحه الحلبه، يعني ما غادي تشموا ريحه الحلبه في ذاتكم نهائيا. يكفي دابا ملي طيبوا الاكل ديالكم في المرحله النهائيه، ملي تبغيو تطفيو على الاكل ديالكم غادي تضيفوا معلقه صغيره للاكل ديالكم تخلطوا الاكل مع هذا الخلطه وتمتعوا به. صحتكم وعافيتكم، رمضان مبارك سعيد، وان شاء الله نسمع لكم اخبار جد مسره من بعد استعمال هذه الوصفه.